شكون اللي غادي يعطيك قرعه زيت العود تحطها؟ احسن من المحلابه. كلمه. مرحبا بكم عندنا، مرحبا مرحبا. المهم الدراري، خصني نشرح لكم plan كامل كي داير باش تفهموا كل شيء. اليوم السبت وغدا الحد ان شاء الله. اليوم كاين demi-finale وغدا ال finale ديال العصبه. اليوم لاعبين جوج دراري، يربحوا اليوم ان شاء الله غيلعبوا شي غدا، وغدا لاعبين جوج دراري اخرين، يعني في المجموع غدا في ال finale اربعة اللي ربحوا الدراري ان شاء الله. المهم هذا ما كان الدراري، وغادي نصور لكم شي فاصل ديال اليوم كامل، وغنحاول نصور لكم شي غدا ونجمعوا لكم vlog واحد. هذا ما كان الدراري، خليكم مع ال vlog غيطلع زوين ان شاء الله. واش مزيان؟ واجدين الحمد لله، جايين préparés، 6:30 pile. هو اذان فقش، هو هذاك. هو هذاك ناضي، نعس البارح مزيان. الله يسرك امور اخويا. امين الله يحفظك. وصلنا القاعة الدراري، حنا دخلنا القاعة باش يتعبروا الدراري الميزان، بلاصة الميزان نيشان نيشان. رايح فرحان. السعاده. تخيل معايا انا واكل، نقول لكم هادشي راه ما خبرتش بشعيب، واكل نص خبزه فيها الكفته وواكل واحد داك ال dessert، عرفتي داك الضير وشحال ديال الحلاوة صاحبي، وجاي حاط الميزان راه سعيد رجل. لقاو راسهم زايدين ب 100 غرام. هذاك زايد بشي نص كيلو. طلع راه. 54 و الميزان ديالنا ولا كنتي؟ صافي اخويا. الدراري، غير باش تكونوا فاهمين، هذا ميزان غير ديال غير كيسيو فيه check weight، كيسيو فيه الدراري يشوفوا ميزانهم واش هو هذاك باش كيمشيو طبيعي باش يشدوا النوبة واللعيبات باش كيدوزوا الميزان. السلام خويا مصطفى، ها وجا خوش. باش تكونوا عارفين، هذه هي بلاصة الفحص الطبي، هنا فين كيدير الدراري الفحص، كيدوزوا عند الطبيب باش يشوفوا واش هما هذوك ما فيهم حتى شي. الدراري، راه هنا بلاصة الميزان فين كيتعبروا الدراري، شد النوبة ديالو كيمشي للميزان ي confirme لكم. راين كلشي هو هذا ناضي، ناقص ب 400 غرام، ناضي، سير الله ما يسر. المهم الدراري، راه تعبرنا دابا، تعبروا الدراري وغنمشيو دابا للفطور ان شاء الله. الدراري غيفطروا. فرحان دابا دوزتي الميزان لعيب؟ السعادة السعادة اخويا. تخيل معايا انت كتجي كتخيل براسك راك كنتي زايد ب 800 غرام قبل ما تطلع، قبل بنهار بالميزان. ما تذكرش الميزان، فهمت؟ وكتمشي كتغطى بالمانطاج، كتحاول ما تهلكش راسك بالحبل، حيت علاش؟ كتلقى راسك زايد بزاف، كتقول اجي ارا نمشي نهلك راسي ونبقى نجري وهادي، وانت لاعب الغد لي، يعني راه الجسم ديالك كتخويه كتنشفو من داك الماء، راه خاصة 72 78 ساعة باش يرجع داك الماء. احسن حاجة دير اخويا تمشي دير شي ماينطات، تمشي تجيب شي ماينطات تعرق مزيان. حاول الميزان تكون تسالي من قبل ال combat، ماشي شي نهار ال combat ولا نهار قبل ال combat تبدا تنقص في الميزان، فهمتي؟ المهم احسن حاجة هي تلعب في ميزانك وما تبقاش تنقص واحد 2 كيلو، 3 كيلو، 4 كيلو. راه الدراري راه كينقصوا بزاف، كاويه لعيبات، داكشي ما خدامش. الدراري، حنا جينا المحلابه الدراري، كما كتشوفوا البيض كما العادة، داك الشيء فطور. تفرجوا في فلوقات اللي فاتوا، ضاربين الدراري على مقلة واحده، خليه ياكل ما قلشوش هادشي. تقرب شي حاجة نضربك، تقرب شي حاجة نضربك. حسب الهكتارات اللي مشاو ردهم لك حسب المسطره. ناخذ لك شي ضرب. انت ما تاخذش دغمه، تاخذ ساندويتش انت، انا كنعرفك. انا نخلي لا نخليه. في نص المقله هذيك. مريض ولا ما اخذ لي درهم، عباد ما ياخذ درهم، عباد ما ياخذ. قال لي ال coach عبد الله ما تاخذش. coach mental كذاب، يلا قال لي باغي ياخذ كاس ديال l'avocat. لا. مهرمش فيه. حسب شحال ديك النهار ملي كنت باغي نجمع l'avocat، قال لي ما خصكش تاكل هذه دابا. حتى هذا كان باغي ياخذ سطلب، كان باغي يدخل على السينيغال، قال لك تسمع لي، قال لك باغي ياخذ l'avocat مهنشر فيها اللوز والكركاع والتمر وال pistache وال acajou، وقال لك العسل الملكي. جيب لي اجي. وغير بشويه. شو راه عطاني قرعه. اجي راين اجي اجي. تدور لي الكاميرا. دا لي كريم. تهز لي. شكون اللي غادي يعطيك قرعه زيت العود تحطها؟ احسن من المحلابه كاين في كازا. شي كلمة تاج او احسن من المحلابه في العالم، شي كلمه. مرحبا بكم عندنا، مرحبا مرحبا، كنرحبوا بكم. واه كريمني ناس. حتى السبت. صحاب الشبيبه. بارك الله عليكم، بارك الله عليكم. مشى زمان، مشى زمان، ما قال خاف ندي ولي. جيب لي كاس ديال اشي جيب. لا. فوق يتحط في الطبلة راه كيولي ديالي. خاص يكون فابور، درنا لك اشارة صاحبي. اسمع، خايف لا ناكلو لي. الدراري، راهي مقايله الاسطورية من عاد احسن من المحلابه كاين في كازا، كاين حدا القاعه، ديما كيتهلا فينا رجوله. طيح الزد. يا قرع. مخلطه بلوسيور. ما مخلطه بلوسيور ماشي original. قال مخلطه بلوسيور. لا لا والله جا احسن زين. لا. عنده المصداقية. عجل من جيرة جاي من اكادير. انا عنده المصداقية. مصاب الفطور فابور الناس صاحبي. والله انت مخلص دابا غيطنطني ب 400 ريال يقول لي خلص. فطور فابور دايرين لي اشارة. واش هبلتي؟ لقمة العيش ديالي السين عمرني سمعت في حياتي. والله ما شحال انت نرجعوا الفيديو راه شحال خدت شي اللقمة. انا تاخذ هي كيلي، انا ما خديتش كيلي. ناخذها وحده. ماشي سوقيني. لقمة. وهو خدي كيليه. تشافق عبد الله. كيلي انت فين كنتي كتشوف؟ نتشافق انا معاه، عطية. صور لي المقلي ديالي. كلا لي كامل. شوف صاحبي. صاحبي واش كدوخ عليا؟ واخا كيلي داير 1000 فرانك واخد لي منه. لا شحال فرانك اصاحبي غير ناخذها. صافي عطيها راين صافي راين ربحك في النقاش. انا غادي نتراسي لك الكروه ملي لا من بعد عليك. حبس واحد. حيت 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 هادشي ما مقنعنيش. ما صاحبي والله ما راجل. صافي لمك صافي. بيتزا. مقلب بيبيروني. شري حاجة دير فيها شوية كاشير. دار لي 3 دراهم كاشير دار لي 10 دراهم. باش تنافقوا الدراري صاحبي مسابقكم فطور فابور بقاو ديروا لي اشهار زيتنا باش. ولكن كلشي على الزيت. زيت مغلطه بالمسيور. الدراري صافي. دابا ما عندكم شفتي شي الدراري خلونا نفطروا باقي شو مقلشي انا راه باقا. ليش واحد الساندويتش دابا. صاحبي حيد الكاميرا خلينا نضحك. عاد بالاجتماعي خلينا ناكل وصافي صافي متبقاش حاضيني. داير عبد الله زيت. زويشه بلديه. خلطه بالمسيور. راين كي جاك فطور اخو؟ اسطول اسطول. 5 دراهم. والله جا مشيت فطر مشيت نفطر في مشينا نفطروا انا وياه في الفنادق اقسم بالله الفطور طلع لنا ب 50 درهم الواحد. دوري. 50 درهم عرفتي فيه؟ كريس ديال كريس ديال هنا درهم. 10 دراهم. تماك 6 دراهم اصغر كبير 17 درهم. اش داير؟ اش خاسر عليك؟ كايسو الناس ديال الشمال. علاش اخويا مشيت؟ شوف مشينا نزورو سمشه. الله يخليني انا كازا كازا الرجولة كلشي فيها رخيص. شوف محلابه اسطورية والله جان كنهز دغمه. الدراري انا جاي معاهم من نهار بدا اللعب كل نهار كنجي معاهم من جديدة كنديبلاصا حتى لكازا. راه خاصهم يخلصوا عليا خاصهم يجيبوا لي شي ماساج يبداو ماسيو ليا في الطريق فهمتي خاصهم. ملك سلمان جاي مصلي الفجر ماشي بحالكم. دور نقول واحد كلمة خارجه من القلب خارجه عن نطاق البوكس. ما علينا دابا بزاف كيكونوا شي دراري شي مجموعة بحال مثلا حنايا ياك كيكون مثلا انت واحد ما كيصلي فهمتي الله يهدينا كامل. كيجي شي واحد فهمتي كيبدا يصلي كيبدا يقول لي الدراري ولي شي مؤمن اللحية العيباش امام كذا خوت داكشي ما مسلكش بدا فهمتي بدا كيصلي دعمو ولا دور لي هذا اللي كتقول الهضرة هو الاول كنقول لا. والله يا عمرني قلتها ليه يلاه كنشجعو فهمتي كنشجعو على الصلاة وداك الشيء. لكن صاحبي واعر صاحبي الله يهدينا حتى حنايا ان شاء الله ومن نصلوا باذن الله. خويا قلت لي محمد ولد الحق صاحبي كان شي غيدي يشرح كيكون سميتو محمد خويا. انا دابا غادي عند محمد نغسل يدي. عاد من غادي عاد من عند محمد تشرح محمد. اسف على الازعاج. خاصك بنان ضروري خويا شكي خاصك بنان. خويا الهامر عيطينا انا بغيت نستغل الهامر. كي هو راه يقدر يدير لك حموضه في كرشك فهمتي. خويا ديك النهار اش كلت ودار لي الطاقة مشيت ربحت. براسك اخويا شوف ماشي دار لي الطاقة كيبقاش ال moral كيلعب دور اللي بغيت ضروري اخويا كيويه داري على راسك. ورينا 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 ورينا. اي لما قلت تبارك الله. هادشي ديال امشى تشاف امشى تشاف. نمشيو للقهوة خون ناكلو انا وياك. المهم الدراري باش ال vlog ما يجيش طويل بزاف غنحاولوا ما نطولوش من هاد الفقرة ديال القهوة حيت باقي غنصور لكم لقطات ديال الدراري لاعبين وعاوتاني غنصور لكم غدا في الصباح داك الشيء وعاوتاني في العشية اللعب. يعني ال vlog راه غيجي طويل شوية ولكن vlog زوين ملي كتكون كتفرج شي حاجة وانت مستمتع راه احسن حاجة هادي. المهم الدراري كما العادة كيجيو القهوة قهوة كحلة الماء. المهم الدراري اليوم ما كاينينش حنا بوحدنا، اليوم كاين معنا واحد الضيف مصطفى برحيلي بطل المغرب اللي من جمعية اخرى، وان شاء الله شو غيعيش معنا الاجواء كاملة وغادي نصوروا فيديوهات مع بعضياتنا وغيدوز داكشي زوين. المهم خليكم مع ال vlog ودابا غندخلوا باش نحطوا لكم اللقطات ونوريكم داكشي كي غيدوز كامل بلا détails. اليوم غادي نتواجد مع ال vlog ديال البطل المالكي وغادي نحاول نعيشكم لقطات ديال المباراة وكنتمنى من الله اني نكون في مستوى جميل ان شاء الله. خليكم مع ال vlog الدراري. demi-finale راه كيكون الاجواء بحال الاجواء ديما مروجه القضية. combat شام كيكون زوين. طبيعة الحال راه حيت كتكون المنافسة قوية. اكثرية اكثرية دابا في العصبة هنايا دار البيضاء سطات فيها بزاف ديال الجمعيات كيكون تنافس كبير. تكون منافسه قوية. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. المهم الدراري، كتكونوا دابا عشتوا معنا ال vlog كامل من الاول حتى الاخر، عشتوا معنا داكشي الزوين وداكشي الخايب. في الاخر كتقول الحمد لله، فهمتي، قدر الله ما شاء فعل. اكثر شخص كنت باغي يربح، اكثر شخص عزيز عليا هو اللي خسر. الحمد لله، داكشي ديال الله، الواقع ما يمكنش لك تبدلو. المهم كنقول ديما الحمد لله على كل شيء، لعل فيه خير، فيها خير، الحمد لله. الخوت، بغيت غير نعاود لكم على رايان واحد شويه. رايان اول شخص غنتعرف عليه، تعرفت عليه بعدا بال boxe. السبب كان هو ال boxe. كنت دخلت دوزت تقريبا شي سيمانه، كنت ديما كنلقاه في la salle. هي من تما باش بديت كنتعاشر معاه، بديت كنهضر معاه شوية بشويه. صافي، باقي عاقل على واحد الحصة في la salle، كنا كنجريو فحال هكا، وانا نقول لها غنتحدى انا وياك الاستاذ اللي زعما هو ال coach، اي حاجة غيديرها نحاولوا نديروها حتى حنايا وما نعياوش كاع، نكملوا معاه الحصة كاملة. من تما فاش بدات العلاقة ديالنا كتطور. صافي، ودابا 5 سنين، من 5 سنين اول حصة في la salle لدابا وهو معايا وكيتريني معايا وباقي صاحبي، خويا هذاك. ما كنقولش ليه صاحبي، كنقول ليه خويا. المهم، طرا اللي طرا، ترينا، خدم على راسو، دار مجهود، الكمال على الله. الله سبحانه وتعالى اللي بغى ديك النتيجه. الحمد لله، داكشي كتقبلو مهما شنو طرا، مهما انت مع شنو درتي، في الاخير داكشي خصك تقبلو، خصك تقبلو حتى شي واقع ما يمكنش لك تبدلو. الحمد لله على كل شيء. المهم، كيف ما شفتو، تفرجتوا في ادم، في مصطفى، الدراري داروا combat زوينين، الدراري تقاتلوا، رايان تقاتل، ما رايان تقاتل، دار combat واعره. كيف ما كتشوفوا راه عندكم كاع اللقطات، دار combat واعره، عجبني الحمد لله، ما كيستسلمش. انا كيعجبني الواحد ما كيستسلمش، كيتقاتل في ال ring، هذيك هي الروح قيشه. والحمد لله على كل شيء. غدا كاين ال finale الدراري. سمحوا لي ما لاصقش الفلوقات، جا هذا ال vlog طويل، ما قدرتش نلاصق مع الاخر حيت يجي طويل بزاف، راه يجي فوق 20 دقيقة الفوق ولا 30 دقيقه. داكشي علاش ما قدرش، غير غيجي احسن اصلا نقسموا لكم فلوقات. هاد ال vlog هذا تكونوا كتفرجوا فيه نهار اثنين ثلاث، ال vlog الاخر ديال ال finale غنلوحو الاربعاء ان شاء الله. وكملوا معايا الدراري وشوية support ديالكم. وكنبغي نشكر بزاف الدراري اللي كنتلاقى معاهم في كازا وكيسلموا عليا، كيقول لي راه كنتفرجوا فيك وكدير محتوى نقي، داكشي زوين. شكرا لكم بزاف الدراري، شكرا كاع الدراري اللي كيتفرجوا فيا وكيبقاو يتفرجوا شي الاخر ديال ال vlog. شكرا لكم كاملين الدراري. وان شاء الله كيف ما كنقول لكم، راه كنحاول كل vlog كنطور من راسي، كل vlog كنزيد شي حاجة جديده، كل vlog كنبين لكم حوايج جداد، كل vlog غادي نعطيكم نصائح جداد. وهذا ما كان دراري، كنبغي منكم partage شويه، حيت هادشي راه. صراحة راه فيه شوية الخدمه، فيه شويه، فيه بزاف ديال الخدمه. فهمتي، كنحاول انا نتريني حيت انا عندي compétition كنوجد لها في نفس الوقت، كنحاول نصور لكم في نفس الوقت، كنسيبورتي الدراري صحابي. المهم بغيت منكم شوية support، شوية partage، like، abonner الدراري باش نطلعوا القناة. والدراري كاع اللي بادين معايا من دابا وكيتفرجوا فيا من دابا، راه ان شاء الله غيكبر ال chaîne، وانا متاكد ومتيقن في الله سبحانه وتعالى ال chaîne غادي يكبر، وانا متاكد الدراري اللي غنحقق شي حوايج اللي كبار كبار بزاف ان شاء الله، منهم بطولة المغرب ان شاء الله كنتقاش لها عند هذا العام باذن الله. شوف، عندي واحد الجملة، آية من القرآن الكريم: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. شوف الخوت، انا ماشي كنعلم الغيب ولا شي حاجه، ولكن كنبغي نقول لكم بلي انا متاكد، فهمتي، الله معايا باذن الله، وانا كنخدم على راسي، كنتريني، ماشي غير كندوي ولا كنتمنى، كنحلم وكنخدم على راسي. ان شاء الله ندي بطولة المغرب وندي كاس العرش باذن الله هذا العام هذا، وندخل المنتخب الوطني المغربي. هادو هما الاهداف ديال هذا العام هذا، ونلعب بطولة دولية. كاينة بطولة العالم في كازاخستان العام الجاي في 2027، نشارك فيها، علاش لا، وندي بطولة العالم في 2027 ونلعب الأولمبياد 2028 تما ونديهم بإذن الله. كلشي قريب، كلشي كنشوفو قريب عند الله. تيق في راسي بلي قادر نحقق هادشي وغادي نحققو، وهادو هما الأهداف ديالي. والخوت كنبغي نقول لكم تهلاو، تلاقاو في ال vlog الجاي، ال finale تا هو غادي يدوز داكشي واعر، وبسلام عليكم الدراري.